Alors السلام عليكم الاخوان، الاخوات. Alors هذا واحد ال live بغيت ندوي فيه على بعض النقاط المثاره بشاني وبشان ما اثرته في البث الخاص بالفيسبوك، وهي نقاط قمت بتدوينها على اساس انني ساجيب عنها. السلام ثم بعد عليكم ذلك سأقفل اخواني هذا البث. اخواتي، في هذا الفيديو اذا مجموعة من نقول الناس لكم اخواني اتهموني غتلقاو بان الرابط ديال هذا الموقع، داكشي اللي قلت غير غتلقاو كذوب. الرابط في هذه هي اخر اخر حاجة الفيديو. واقعه دابا، نتمنى ان لكم داكشي اللي تفرجوا قلت غير الفيديو كذوب. باش تستافدوا داكشي عندي مزيان انا موثق بالتصاور وفرجه وكلشي. ممتعة. الفريق راه شافون، كاين الناس شافوه، داكشي موثق. السلام عليكم. يعني هذاك الشيء راه غير كذوب، راه ما كاينش كذوب، هذاك الشيء بصح، واتحمل مسؤوليتي فيما قلته. سالتات مادام ما كاين لا كذوب لا سطح حمص. دوك جوج روابط اللي انا دويت تسوبريماو ساعة ولا ساعة ونص، تسوبريما داكشي. حتى هادشي اللي كتشوفوا يقدر يكون شي رابط كيتسركل اللي انا وهنا غادي نقيد واحد السؤال نسيتو ديال شوهنا. انا نهضر على هذه النقطة ديال شوهنا، غنرجع ليها. يعني هاد المسالة هادي ديال دوك جوج روابط تسوبريماو، كاينه تتسركل شي حاجة، شفت شي حاجة داكشي ماشي بحال داكشي اللي شفت. داكشي اللي شفت كان كثير وضخم وكبير بزاف. واخا هادي باش نجاوبوا على هاد الشيء غير كذوب. دابا غادي نهضروا كذوب بحال غير تهويل. كاين الناس اللي قال لك هاد الشيء غير تهويل، لا راه داكشي ما واصلش لهذاك المستوى اللي تيهضر عليه. اخواني داكشي اللي شفت فيه كاميرات ديال التسجيل ديال في الفيلات مصورين الناس، وعندي داكشي موثق صافي، ماشي عندي انا محتفظ به، داكشي كاين. كاين الناس، كاين دابا مثلا نقول لك باش نقول لك تخترق الهواتف، كاين مثلا بحال واحد السيدة كتغسل سنانها هنا عريان، محطوط التليفون هكا تيشدها هكا، هي ما على بالهاش. مسالات ديال كاينين دريات، وهذا راه كاين وراه قلتو وراه كاين في ال live ورجعوا ليه، راه قلت لكم كاينين اللي كيصيفطوا العبودي، كاينين. انا ما قلتش ان كاع هذوك الناس ديال سناب شات راه كلهم زعما راه كلهم بنات الناس، لا انا راه قلت لك كاينين عبودي تمايا، كعبودي اغوغو اللي كيبيعوا ويشريو في هادشي. راه الا جينا نشوفوا هادشي راه واحد الطامة كبرى ثاني، راه داخل فيها التجارة في البشر، واللي كيصوروا راسهم عريانين ويبيعوا داكشي، واللي كيديروا اللايفات في les applications، واللي هادشي راه ثاني موضوع اخر يثار، هذا بوحدو. يعني عبودي كاينين، ولكن كاينين بنات الناس اللي تا هما مشاو فيها ضحية. حيد عليا ها هادي جاوبت على راه هما كيبيعوا داكشي وداكشي غير تهويل. كاينين الناس اللي طاروا ثاني قال لك اودي هذا راه عنده البيرو خاوي وراه غير هو. صراحة مؤسف انني نبقى تنهضر في هاد النقاط البايخه، ولكن ماشي مشكل اننا نجاوبوا عليهم، نديروا عقلنا حتى حنا من عقل هاد الناس، ماشي اشكال. البيرو عنده خاوي قال لك دار ال buzz. راه الناس اللي اتصلوا بينا ها ولا البارح ولا راه عارفين المواعيد فين كيمشيو، الحمد لله. امير راغب ما محتاجش ال buzz باش نكونوا واضحين، اللي تيعرف امير راغب عاد دابا راه ما محتاجش ال buzz. امير راغب راه معروف من 2009، حاصل على جوائز عالمية، تنستضيف قنوات عالمية، ما محتاجش اخويا ندير انا ال buzz. انا اخترت واحد القضية، السلام عليكم، بقات هنا. كنت نتمنى انه تطار النقاش حول الموضوع قد ما يطار النقاش حول شكون هذا اللي دار هذا الشيء. دابا الناس خلاو واش واقع، الفضيحة اللي واقعه شادين في امير راغب. خويا انا ما محتاجش ندير ال buzz باش نكونوا واضحين، باش نكونوا واضحين. وتا هاد المكتب هذا نهار حليتو، باش تكون وراه نعاودو نقولوها، راه هاد المكتب نهار حليتو راه الناس كانوا تيجيو للدار تيبداو يدقدقوا عليا، وليت بحال الولي الصالح انا في سميتو. يعني الحمد لله الناس تيثقوا فيا في العالم كامل، عارفيني داير، ما محتاج انا ندير ال buzz. انا راه ماشي كندير ال filler، محتاج ندير ال buzz. الناس محتاجين للخدمات ديالي وتيتواصلوا معايا. دابا غنرجع للبنات اللي قال لك امير راغب شوهنا، اللي قال لك امير راغب شوهنا. اختي انا في هذاك ال live الله يجازيكم بخير، الجروبات البنات اللي قالوا امير راغب شوهنا، اختي انا في البث المباشر ما عطيت لا سميت ال groupe ولا جروبات، راه كاينين جروبات في تيليجرام، ما عطينا لا سميت جروبات، ما عطيت لا سميت لا rien، ما وريت والو في الفيديو. هضرت على ظاهره اللي كان خاصني ندوي عليها كمغربي حر، كمغربي عنده غيره على بلادو وعلى بنات بلادو، حيت انا ما يمكنش نشوف بنات محطوطين عريانات وازواج مزوجين محطوطين عريانين وما ندويش، ندير عين ميكا. كما للاشارة بزاف عندهم هذاك الرابط وكانوا دايرين عين ميكا، لان داكشي كارثي. وحتى دوك اللي كي يقعدوا يديروا الدعاره الافتراضية خاص باباهم يتقمعوا، خاص باباهم الحبس. فما تجيش تقول لي يا اختي شوهتينا، وانا ما عرفتش انا شكون اللي تيقول شوهنا، حيت اللي تيقول شوهنا يمكن دوك صحاب اللي كيديروا داكشي وياخذوا فيه الفلوس. هادشي اللي انا بان ليا، حيت باش عرفتي انت تشوهتي ولا ما تشوهتيش؟ هذا هو السؤال المنطقي الذي اطرح الناس اللي تيقول لك شوهنا. يعني نتوما خوتاتي خدامين كتبيعوا وتشريو في داكشي، اما اللي بنت الناس وصيفطها داكشي كاع ما عارفه راسها واش محطوطة هنا ولا ما محطوطاش ولا اش واقع، كاع ما عارفه. اللي عارفه هي اللي خدامه ابو فله، ابو عاطي، ابو يخليش لي قلبك. تكونوا واضحين. فشوف شكون معكم واضح. هاد ال live اللي درت جاوبت على هاد التخربيق هذا اللي تبارطاجا، ياك؟ ما باقيش غنطلع live. انا هضرت على واحد القضية، كنتمنى من المسؤولين انهم يتدخلوا والضرب بيد من حديد على هاد الناس اللي كيشوهوا صوره البلاد وكيسوهوا صوره المغاربة واللي كيسوهوا صوره البنات، انهم يتدخلوا ووقفوا هاد النزيف. وسدات مدام هنايا. بطبيعة الحال ساتواصل مع الصحافة، لان الصحافة ما يمكنش ليا نقول لها لا، لان بسبب الصحافة يمكن انا امير راغب ديال اليوم الا كان شي خروج اعلامي غيخرج مع الصحافة. والسلام عليكم. اللي قلت لكم داكشي اللي خاصو يتقال ها هو قلته، وكنت نتمنى انه يطار الكلام على ما قلت. قال لك ما عنده ما يدار، محتاج انا consulting باش ناكل طرف الخبز. سير اخويا حتى تعرف شكون هو هذا اللي داوي وعاد زيد محتاجين حنا consulting. يلا سير الله يعاونكم الاخوان. المهم هذا الشيء كان ضروري باش انا نهضر عليه، والله يعاون. السلام عليكم. اخوان، اللي عجبكم هذا الفيديو ما تنسوناش باشتراك زوين، partage، اللي ما دارش like يدير، اشترك معنا في القناة باش تحفزنا نلوحو شي فيديوهات جداد وفرجة ممتعة، ونتلاقاو في شي فيديو جديد.